شعيب الشبيلي رئيس جمعية المغاربة ونفتخر. اليوم كنظموا الدورة الخامسة ديال اكبر حمله نظافة تحت شعار بكوبيه كتبقى نقية. متواجدين في 8 المناطق على مستوى 8 العمالات. حنا دابا كاينين في البرنوصي، الحمد لله l'événement دازت مزيانه، les bénévoles متحمسين، كلشي داز هو هذاك. كاينين المسؤولين تفاعلوا معنا بشكل ايجابي كنشكروهم، وكاينين المسؤولين اللي تفاعلوا معنا بشكل سلبي، ولكن هادشي ما كيمنعناش اننا نستمروا ونخدموا وكل عام ان شاء الله، لاننا الهدف ديالنا هو نشوفوا كازا نقية. حنا ابناء هذه المدينة عندنا غير عليها. السلام عليكم، كريمة جلولي منسقة البرنوصي. حنا حاليا كنتواجدوا في شارع ابي الغفاري اللي غنخدموا عليه الحملة، يعني اللي في دورتها الخامسة اللي كتخدم عليها جمعية مغاربة ونفتخر. كنبغي نشكر المتطوعين اللي عاونونا واللي ساندونا في هذا الحدث اليوم، وبكوبيه كتبقى كذا نقية. محمد بن علي عضو في جمعية مغاربة ونفتخر. كيفاش كتشوفوا دابا؟ كما كتشوفوا دابا متواجدين بالضبط في عملية مقاطعه السيد البرنوصي. الدورة الخامسة ديال جمعية مغاربة ونفتخر، كنخدموا على 8 العمالات، وبالضبط حنا متواجدين في العمل مقاطعه البرنوصي. والهدف ديال الدورة هو التحسيس، وكنعملوا ال recyclage والتوعية ديال الشباب ديال المواطنين باش انهم ما يبقاوش زعما تكون عندهم ديك الثقافة باش ما يبقاش يرموا يلوحوا الزبل في الشارع. وجمعية مغاربة ونفتخر الحمد لله دوره بعد دوره كتميز بشي حاجة، والحمد لله نتمنى من الله سبحانه وتعالى ان نستمر في دورات مقبله ان شاء الله باذن الله. اليوم اول مرة غادي نجي للجمعية ديال المغاربة ونفتخر. فرحانة بزاف حيت جيت دخلت اول مرة غادي نطوع، اول مرة غادي نسبق، اول مرة غادي ندير بحال هاد الحاجة. فرحانة بزاف. المشاركة ديالي هي اول مشاركة هذه بمناسبة هذه الدورة الخامسة لحمله بيكوبيه كازا تبقى نقية، اللي كتكون اكبر حمله نظافة اللي كتكون على 8 العمالات في وقت واحد في مدينة الدار البيضاء من 14 ابريل من كل سنة. المشاركة ديالي الحمد لله كانت بالايجابية وصراحة عجبني. كازا تبقى نقية اكبر حمله نظافة كتسعى الدار البيضاء، كتنظمها جمعية مغاربة ونفتخر، كديرها كل سيمانه الثانية في شهر ابريل. هذه الدورة الخامسة ديالها، خدات احسن مبادرة تطوعية سنة 2018. تنسيقيه الحي المحمدي لبوا النداء ولبى الشباب النداء باش يعاودوا شارع علي عتا وينظموا الجرده. ولاد كازا عندنا غير على كازا، كنحاولوا نوصلوا ال message ديال النظافة ديالنا للناس ديال كازا ويكون خارج. زينب الوافي تنسيقية حي محمدي. حنا جمعية مغاربة ونفتخر قررنا نديروا حملة نظافة اللي هذه هي الدورة الخامسة ديالها تحت شعار بيكوبية كازا تبقى نقية. هذه الحملة الهدف ديالها أن الأحياء ديالنا نقيوهم، نحيو هذه البادرة في الشباب المغاربة اللي vraiment ما بقاتش عندنا، نفرحوا الناس الكبار. درنا حملات تحسيسية في المدارس لاستقطاب التلاميذ باش يعاونونا وباش نتاو نحيو فيهم هذه البادرة هذه. عليكم كنشكر اولا هذه الجمعية اللي تاحتنا الفرصة وجات عندنا لجماعة عين سبع الحي المحمدي، وكضمني انا من الساكنة ديال الحي المحمدي كنشكرهم الشكر جزيل بزاف على هذا المجهود اللي داروا عندنا هنا. كما كتشوفوا حتى حنا راه معاهم، عزيز علينا هذا الشيء. وسيم بالهواري 21 ans، متطوع اليوم مع جمعية مغاربة ونفتخر في حمله اللي تيديروها كل عام. بيكوبيه كازا تبقى نقية اللي تمشي في 7 ديال العمالات هذا العام. انا ترسم عيطوا عليا الدراري صحابي اللي كاينين déjà في هذه الجمعية وقالوا لي بلي راه ils ont besoin ديال شي واحد اللي غادي يرسم لهم في الحيط. ما كنتش رافض نهائيا وقبلش من الاول، وجيت انا واحد المجموعة ديال صحابي un club اللي شنديروا الرسم وخدمنا لهم واحد الرسومات اللي déjà غادي تشوفوهم. انا كنت خدام جيت مع الجوج بانوا لي تيخدموا في هذا الشيء في الجرده ديالنا تنعمروا فيها حنا. شحال هذه ما كانتش بحال هكا، شحال هذه كانت كلها تراب كلها زبل. دابا جاو هاد الناس هادو تهلاو فيها كما تيبانوا لك معذبين فابور.